أخي العزيز فوتبول سي ان جو. نعم. فوتبول كرة القدم لعب. صحيح. انت ما تنجمش بور اوبليجي لادفيرسير هو اللي يولي اللور. يفو كي لي كونت يا دي زاري لاتيرو اللي يكارتيو ويجيهم البالون ويجيهم البالون ماشي في الكون تاعنا براتيكمون قريب من السونتر ياكسيليري باغ اكزومبل بها بور اتيري لادفيرسير ومن بعد لي ميليو تيرين سون لا باش يريكبيرو ويلعبوا. سي ان جو لازم شوف الكلوب اون ايكيب دو فوتبول سي كوم فواتير ماشي سي كوم اون فواتور. لو كان الموتور تتنحى ما يمشيش. الموتور سي لو ميليو تيران. صحيح. لاطاكو انديفيديوال ينجم يدير لك حوايج وحده اون دو تروا فوا ينجموا يصبطوهم بعد يغلقوا له. بصح الميليو كي يكون رواية يحل لعب ويكري لو سير نومبر وكذا الاخرين يكونوا على صحابو. ميم لي زاريلاتور يجيبوا ان بلوس مي كونت لي زاريلاتور سون فيكس للور والدو ريكيبيراتور كما تقول للور. هادي اخي رايحين نلعبوا تسمى نرميو لي بال قدام ونتكلوا قال يا سي بالليلي شوف كاش ما تراوغ لنا واحد ولا زوج وتسجل ولا تعطي البونجاح يسجل. نو الفوتبول راهو كوليكتيف وي بصح الكوليكتيف كل واحد سيت اون ماشين تطلع وتجي شغل موجه. مثل ما هو عليه الحال مع المنتخب الاول مع تواجد يوسف عطال وكذلك رامي بزبعيني. يعني الدور الهجومي اللي يقوموا به ولكن ليس نفس المستوى. نعم ليس نفس المستوى. اسمح لي وكان عندك واحد كيما عطال في لقاءات كيما هذه افيك لي بولوز يقدم الاضافه للهجوم. شوف وجه واحد اخر. صحيح. الانسان يقول الحقيقه ماشي واش عليه واش هو يقول سي فري. عطال كي كان لاباس وكيما راهو دوك بن سبعيني يطلع نعم يعاون المهاجمين. سي بيان مي هنا لازم اللي يفكر ستاف يفكر بلي اوني توبليجي دو جوي او موان ان دي زاريلاتيرو دو طون زون طون يطلع والاخر سولون لو جو باسكو اللاعب هو اللي دوموندي اسكو لي زاريل تاع اللاتيرو طلعوا ولا نقعدوا فيكس. والادفيرسير شفا مليح من المغاربه رايحين هما يلعبوا لك يتكلوا على الامكانيات تاعهم. لازم حنا عاش قلت لك او ديبي اسكو نو اون كروا نو فورس. صح. ولا تامن بالاخر تاعك وي العب وما تخافش وكلش ولا ما تامنش تبدا في الشك سي ان بو ديفيسيل. صح. كوتش بوكرا صباح الخير. خليل ابو خليل موقع لو 360 من المغرب. فقط عندي سؤال واحد هو انه المباراه ديال اليوم يوم غد واش غتاخذوها امام المنتخب المصري لتاكيد قوه المنتخب الجزائري ام لتفادي مواجهه المنتخب الوطني خاصه انه المنتخب المغربي حسم الجوله حسم زعامه المجموعه الثالثه مهما كانت النتيجه ديالو امام المنتخب السعودي. شكرا. Écoutez, comme je l'ai dit tout à l'heure, on n'est pas dans ces calculs-là. Nous, l'objectif, c'est de finir premier depuis le départ. Donc ce match de demain sera important, mais pas décisif, dans le sens où quand on compte les premiers ou le deuxième de l'autre groupe, ça change rien à ce qu'on veut faire, c'est-à-dire gagner tous les matchs, quel que soit l'adversaire. Donc après... Voilà, on va parler brièvement du Maroc qui fait un bon début de compétition. Après, je pense que le Maroc est dans une situation où soit elle joue l'Algérie ou l'Égypte. Et contrairement à nous, soit on joue le Maroc ou le deuxième du groupe. Donc voilà, nous, en tout cas, on prend tous les matchs. Voilà, on cherche. On est venu ici justement pour jouer ce style de match, si ça doit arriver. Des matchs de haut niveau avec beaucoup d'enjeux, avec une finalité à la fin qui reste de gagner et d'aller au bout. Donc voilà, pour conclure, ouais, on n'est pas du tout dans ce calcul. On prendra l'équipe qui viendra selon nos résultats. مقابلة الربع ستكون مقابلة صعبة من جميع النواحي لأنه المنتخبات أو اللقاءات اللي كتجمع دائما يعني المنتخب المصري الجزائري ولا حتى التونسي أو المغربي دائما كتكون صعبة لأنه تعتبر احنا ديربيات يعني شمال إفريقيا وحنا نتوقع مقابلة صعبة. نحن هنا كيف ما قلت للاستفادة وللتعلم
وإلا ما كانش مقابلات يعني في المستوى الكبير ويكون فيها يعني واحد النديه وواحد المستوى من التباري، فما تتكونش فيها يعني استفاده تقنيه لا لينا حنايا ولا للجانب يعني الاخر. اللي مهم هو اننا نحضروا المقابله بشكل جيد، وحنا غادي نشوفوا المجريات ديال المقابله اشنو غادي تعطينا. اذا كنا حنايا قادرين وحضرنا وتعاملنا مع دوك الجزئيات اللي هي مهمه جدا وتغلبنا عليها او لا استغليناها لصالحنا، فاحنا غادي نكونوا اقرب للتواجد في النصف النهائي. ولكن الا ما كنا باقيين محتاجين اننا نزيدوا نشتغلوا اكثر واكثر، فاحنا غادي نخرجوا غادي نمشيو نشتغلوا. اللي هو مهم بزاف هو اننا نلعبوا بالامكانيات اللي عندنا كامله، يعني خص يكون حضور بدني ذهني تقني وتكتيكي يكون 1000%. وحنا غادي نشوفوا الخصم واش غيسهل علينا الاموريه او لا حنا غنسهلوها على نفسنا او لا غادي نلقاو صعوبات. وبالتالي هذيك الظروف كل هذه المقابله حنا غنتعاملوا معها بشكل يعني ان شاء الله نتعاملوا معها بشكل جيد.